السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حبوباتي. فيديو جديد مسلسل كوميدي حياتي، حلقة جديدة مليئة بالأحداث. هنا كيبان معنا يعني صافي خداو الطوموبيل ديالو عفوا من البحر. هنا كتبان معنا أيضا ميسون كتجري وكتبكي وكتقول لبهار فينك بهار فينك أختي، أشنو هادشي واقع يا سيدي ربي. بقات كتهدن في بهار كتقول لها تهدني أختي، رجعي لعقلك رجعي. بقات كتهدن فيها حيت بقات فيها الأخت ديالها وداكشي اللي بقى اللي وقع ليانيس. من بعد كيبان معنا أيضا السيد محمود كيبكي على يانيس وداكشي اللي واقع، كيقول لهم داكشي كامل اللي واقع راه بسببي، بحال الشك بلي راه شي واحد اللي خطط باش انه يموت يانيس ويحيد من داكشي كامل. المهم بقى كيتفكر داكشي كامل، كيقول ليه تحسين راه ماشي انت السبب، كيقول ليه لا انا السبب في هادشي كامل اللي واقع ليانيس، وبدا كيبكي بقى كيبكي. المهم بقى كيبكي عفوا. هنا ايضا كتبان معنا ميسون كتهدن في بهار، قالت لها تهدن اختي، ولكن الشرطة هنايا صافي كيقول لهم صافي حنا غنمشيو بحالتنا ما غنكملوش حتى الغدا عاد غنكملوا. بقات بهار كتبكي كتقول لهم لا علاش غتمشيو، علاش ما غاديش تكملوا، خصكم تكملوا حيت يعني يكون فيكم. اسماعيل جا عند بهار قال لها شنو وقع ليانيس، قال لها راه يانيس دار حادث وطاح في البحر، يعني راه ما عارفينوش كيفاش جا. بات مصدومة بقات كتبكي، قالت لي كيفاش زعما هادشي واقع، اشنو هاد الهضرة كتقول، وبدات كتبكي وتصدمات في نفس الوقت. هو يقول لها تهدني، وجاتها السخفه ما عرفاتش شنو داكشي اللي زعما شنو واقع، ولكن كانت حاسه براسها وهي تشد في اسماعيل وهي طيح تحت الارض وكلهم كيجريو عندها وكيشدوا فيها. بقات فيها كتهدني فيها هي واسماعيل، قالوا لها تهدني راه ان شاء الله ما يكون حتى شي حاجة وقعت لي يعني غيكون كلشي بخير وعلى خير. بدات كتبكي قالت لي فينا هو، قالت لي حسيت بها. وهنايا ميرفات بدات بحال قلتي ما تخلاتش على بهار، مشات معاها قالت لها انا غنمشي معاك، يعني ما بغاتش تخليها بوحدها ومشات كتجري معاها. داوها باش يشوفوا البلاصة فاش كاين يانيس واش مات ولا باقي على قيد الحياة. المهم هنا داوها، ولكن بهار بقات كتفكر داكشي كامل وبقات بحال قلتي عندها الاحساس وبقات غير مصدومة. وهنايا داوها ولكن رجلها ما قادينش انهم يهزوها، بقات غير مصدومة وكتبكي من كثر زعما ديال الصدمة، بقات غير مصدومة وما كتحس حتى شي حاجة. هنا كتبان معنا نورهان رياس كدير ليها المساج لظهرها وبدات كتقول يا باش هاد الوصائب اللي طاحوا علينا اشنو هادشي. وهنايا ميسون كتصوني عليها جميلة، قالت لها راه يانيس، قالت لها مال يانيس، قالت لها راه يانيس دار حادث، راه دابا راه المهم دار حادث سيارة. وهي تقول لها ويلي سيدي ربي شنو هادشي، تقول قالت لها ما شنو اللي دار شي زعما شي قصة ولا شي حاجة. قالت لهم يانيس، وهي بقات مصدومة وهي تمشي كتقلب على حوايجها وهي تهزو. بقات نورهان كتغوت عليها قالت لها شنو وقع، قولي لنا هاد البنت شنو وقع، ما جاوبتهم ما قالت لهم حتى شي حاجة، بقات كتجري. هنا كيبان معنا اسماعيل وبهار وميرفات. بهار بقات غير كتبكي وكتهدني فيها ميرفات، كتقول لها عافاك بنتي تهدني، راه دابا حنا ما عارفين شنو واقع، تهدني ما ديريش في راسك. وبدات كتهدن فيها، بقى اسماعيل غير كيشوف فيهم حيت من كثرة الصدمة وهذا ما بقاش عنده زعما ما يقول حتى هو، بقى غير كيشوف. هنا كيبانوا معنا صافي الشرطة كيقلبوا في البحر وهادو كاملين كيبحثوا، خرجوا الطوموبيل ديال يانيس ولكن ما لقاوش فيها يانيس. بقات بهار كتغوت، هنا يوصلوا بقات كتغوت وكتقلب ليه غوت ليها كتقول لها فيها هو يانيس، اشنو هادشي سيدي ربي وقع فيا، شنو هادشي. بقات كتغوت، المهم بقات كتغوت واسماعيل كيشد فيها كيقول لها تهدني عندك طيحي. هنا كتبان معنا ميسون ايضا جاية كتقلب كتقول لهم فين هي بهار فين هو يانيس، وبدات كتقلب عليهم كتقلب فين كاينين. هنا كيبان معنا الشرطة والاسعاف كلشي واقف كيتسناو اي حاجة. هنايا كيبقاو كتجري كيقولوا كتجري ميسون كيقول لها تهدني ميسون عندك طيحي حتى انت عندك زعما طيحي في شي بلاصة ولا هذا. وبقات كتشد فيها كتشد ميسون في بهار كتقول لها عافاك اختي تهدني، عافاك اختي راه يانيس غيكون بخير وعلى خير وهادشي كامل ان شاء الله غندوزو. قالت لها غير تهدني، بقات كتهدن فيها قالت لها رجعي زعما العقل ديالك رجعي كوني قوية، هادشي كامل ان شاء الله غيفوت. بقاو كيشوفوا الطوموبيل بقاو كلهم كيشوفوا بقاو كلهم كيبكيو، بقى اسماعيل حتى هو واقف حداهم بقاو غير كيشوفوا ما عارفينش شنو يديروا. هنايا كيبان معنا ايضا السيد محمود بقى كيعاود ليه تحسين، قال ليها ودي راه يانيس راه دار حادث سيارة، المهم راه مازال ما لقيناه مازال ما عرفنا حتى شي حاجة. بقى السيد محمود بقى كيبكي بقى تاثر بداك الموضوع حيت قال ليه هادشي كامل بسببي، هادشي كامل دارو يانيس على قبلي انايا باش يعاونني باش يخرجني في هادشي. يعني يانيس راه زعما ماشي غير ماشي هذيك حادث، وانما راه كاين شي حاجة تما. وبقى كيبكي وهو يقول لتحسين الشرطي اللي حداه عافاك حل ليا، وهو يحل ليه ودخل عنده قال ليه تهدن ان شاء الله راه يكون كلشي بخير وعلى خير. قال ليه لا زعما زعما ما تهزش انت فين ثقيلة حيت حنا ماشي ممكن ما تكونش انت السبب. قال لي ممكن داكشي كامل اللي وقع يانيس راه غير يكون غير صدفة وحادث. قال ليه السيد محمود قال ليه لا، قال ليه مستحيل، قال ليه داكشي يعني بحال قلتي، قال ليه مخطط بحال قلتي بحال عارف بلي شي واحد اللي دار ليه بحال هكاك، حيت عارف راسو بلي ما ما قتل ما درت شي حاجة، يعني كاين شي واحد مورا هادشي كامل اللي واقع ليهم. وبقى كيفكر. هنا كتبان معنا بهار وميسون كتهدن فيها، ميسون قالت لها عافاك اختي، بدات كتعنق فيها. هنا تحسين جا قال لاسماعيل راه هضرت مع السيد محمود، راه قلت ليه شنو كاين، وراه قال لي راه ممكن هادشي كامل يكون زعما ماشي صدفة. قال لي الا كان هادشي زعما ماشي صدفة، قال ليه اسماعيل بقى كيشوف فيه، قال لي ما عرفتش، قال لي زعما خايبة الا قالوا لهم زعما شي واحد اللي دارها. وهنايا قالت قال لهم صافي حنا غنمشيو حيت راه الليل هذا صافي راه عينا، راه بزاف ديال الوقت زعما دوزنا هنايا حتى غدا في الصباح نجيو. وبهار بقات كتغوت قالت لهم انا غنقلب عليه، الا كان دابا محتاجكم ولا الا كان دابا في الانفاس ديالو الاخيرة ولا شي حاجة ومحتاجكم وانتم غتمشيو كيفاش. قالت لهم بقات كتفيها بها ميسون، قالت لها تهدنا اختي ان شاء الله راه غيكون كلشي بخير وعلى خير، غير تهدني يعني ان شاء الله يكون بخير. وهنايا كتبان معنا بهار جابوها للدار اللي كان يانيس غيمشي ليها. المهم بقات كتشوف بهار تما وكتشوف التصاور ديالهم ديال الخطوبة ديالهم. المهم بقات كتفكر كاع داكشي اللي عاشتو مع يانيس ومشاعر، وبقات ميرفت حتى هي بقات غير كتشوف فيها من بعيد وبقات كتبكي مسكينه. وبقات كتفكر فاش كانوا مشاو للملاهي، فاش تقدم ليها للزواج، يعني طلب منها انها تزوج به وكانت موافقة وقالت ليها انا فرحانة. المهم بقات كتفكر دوك اللحظات كاملين فاش كان لبسها الخاتم وداكشي كامل، يعني داكشي كامل زعما اللي دوزت مع يانيس، دوك اللقطات الزوينة اللي عاشت معاه، يعني داكشي كامل. المهم فاش كانوا تقربوا بعضياتهم بزاف ديال اللقطات، المهم داكشي كامل كتفكر وكتبكي المهم كتنخصص تما، بقات كتبكي. وكذلك تفكرت فاش كانوا كيخرجوا، فاش مشى اعتذر منها، بزاف ديال اللقطات بقات كتفكرهم وكتبكي. بقات ميرفت مسكينه غير جالسة كتشوف فيها. هنا كانت كتفكر كذلك فاش مشاو لديك الباخرة وفي داك ال bateau الصغير، يعني فاش مشاو وبداو كيضحكوا وعاشوا ديك النهار. المهم بقات كتفكر كاع دوك اللقطات وداكشي كامل اللي كانت عاشتو معاه. هنايا كتبان معنا هدى جالسة هي والام ديالها، المهم كلهم جالسين وهي تشوف الاخبار، هما يهضروا على السيد زعما يهضروا على السيد محمود، وكذلك يانيس زعما بينوا في الاخبار باللي راه هذاك الشيء اللي وقع عليه وداك الشيء. يعني مشات نورها بها عفوا دنيا طفات ليها التلفازه، قالت لها بركة عينا من المشاكل، عينا من هادشي، بقاو نتصنتوا ليه. وهنايا جوليا بدات كتبكي، قالت ليه شنو هادشي سيدي ربي اللي وقع فينا، اشنو هاد المصائب، اشنو هاد المشاكل، انا ما بقيتش قاده نفكر واش يانيس ولا السيد محمود ولا اسماء اللي ما كايناش باقي مازال ما عرفنا شنو الدور ديالها، فاش غنفكروا. بقات مسكينه كتبكي. وهنايا كتبان معنا العمه ديال ميسون وكذلك ميسون والام ديالها كيقولوا شنو هادشي وقع في يانيس، يا ربي حتى هو يرجع بخير وعلى خير. مسكينه بهار بدات نورها كتقول لها مسكينه بهار ما عندهاش الزهر، وكتسول ميسون قالت لها فين هي دابا بهار، قالت لها ماما راه صافي بهار راه بخير، راه مشات باش مشاو لديك الدار اللي كان يانيس غيمشي ليها. وبقات كتبكي نورها، قالت لها الله يا بنيتي ما عندك حتى انت زهر، ما عندك لا زهر لا والو، شنو هادشي وقع فيك سيدي ربي، يا ربي يرجع يانيس يكون بخير وعلى خير ويرجع راه يكون زعما يرجع للبهار، حيت مسكينه زعما كتعذب وكلهم كيبكيو وكلهم بقاو مصدومين. واخا نورهان واخا زعما دوك اللقطات اللي كدير واخا بهار ما كتحملهاش، ولكن عزيزه عليها زعما ماشي ما كتحملهاش، وانما كتفضلها على ميسون، كتفضل زعما ميسون عليها، ولكن عزيزه عليها بهار. وهي تشوفها مشات كتعنق فيها وكتبكي معاها، قالت لها الله يا بنتي شنو هادشي واقع فيك، الله يا بنتي ما عندك الزهر ما عندك والو. بقات كتعنق فيها، المهم بقات كتعنق فيها وكتوصل لها واخا هكاك المشاعر ديالها، حيت واخا كلشي بهار عزيز عليها يعني كتبغيها، وهي تقول لهم يانيس مشى يانيس، بدات كتبكي ميسون حتى هي فاش كتشوف فيها بديك الحالة، وهي تقول لها ميرفت لا بنتي ما تقوليش هاد الهضرة، وانما كوني زعما ديري من في الله وداكشي كامل راه غيدوز ان شاء الله، ويانيس غيكون بخير وعلى خير، حيت ما عندنا حتى شي خبر عليه، يعني ان شاء الله يكون كلشي بخير وعلى خير. وبقات كتهدن فيها ومشات كتعنق في الاب ديالها، ومشات جلست حداها وبدات كتعنق فيه وكتبكي، كتقول لها الله يا بابا شنو هادشي واقع، وتقول لهم ميرفت عافاكم راه بهار راه ما كلات حتى شي حاجة، راه ما كلات ما شربت، عافاكم زعما عطوها تاكل وتشرب. وهنايا العمه ديال بهار قالت لها عافاك بنتي خوي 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 زعما قلبك خوي داكشي اللي فيه. بدات كتعنق فيها وميرفت قالت لهم صافي انا غنمشي بحالاتي، وهي تمشي. هنا كيبان معنا ايضا علاء جا عند الام ديالها، قال لها ماما راه بغيت نهضر معاك على واحد الموضوع. قالت لي شنو كاين؟ قال لها ودي راه ماشي واخا ماشي الوقيته ديالو زعما هادي، ولكن بغيت نهضر معاك بلي الشركة العمال وداكشي كامل. راه صافي كل واحد خايف على راسو على هذا الشيء كامل اللي واقع. قال لها خصنا نتخذوا الاجراءات اللي خاصنا ناخذهم، حيت راه صافي الوقت زعما كلشي الناس حاطين علينا. وهي تقول لها ديبا قالت لهم راه بصح بنتي، قالت لها خصك تكون انت بلاصة خوك دابا فاش زعما محتاجاك الشركة، وراه ديك الشركة هي حياتنا هي كلشي. وهي تقول لها بصح عندك الحق ماما. وهي تنوض لهم جوليا قالت لها واش نتوما كتفكروا غير في ريوسكم، ما كتشوفيش خوك؟ قالت لها في السجن ويانيس ما كاينش، وكذلك زعما اسماء قالت لهم واش نتوما ما كتفكروا غير في الفلوس وهذا الشيء ديالكم، ما كتفكروا في حتى شي واحد. بدات كتغوت عليهم قالت لهم شنو هاد الحالة، اشنو هاد الانسانية اللي فيكم، ولاو كيهمكم غير الفلوس. بدات كتغوت قالت لها كيفاش انا معكم في هاد الدار وهذا. وهي تقول لها زعما الام ديال السيد محمود غتمشي. هنا كتبان معنا ايضا ميسون والام ديالها، قالت لها ماما ناوي يكون زعما صالح مورا هادشي، راه سمعت الشرطة باللي راه قالوا ممكن يكون شي واحد مورا هادشي اللي واقع ليانيس، ممكن يكون صالح حيت اصلا راه هو ميكانيك ديال الطوموبيلات وهذا. قالت لها يا والله ياك ما يكون هو اللي دار فينا هادشي كامل، ياك ماشي هو اللي دار في يانيس هادشي كامل. وبقات مصدومة.